montrant que la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini égale à moins l'infini. La limite, x tend vers plus l'infini, f de x égale la limite quand x tend vers plus l'infini, dial 1 moins 3x moins 3 ln x, facteur 1 moins ln de x sur x. هذا خبتي هاد لا ليميت. علاش بنجي نعوض ونشوف هذا زيرو، هذه بتعطينا موان لانفيني بلس موان لانفيني، موان لانفيني بلس موان لانفيني هي موان لانفيني فوا 1 اللي هي موان لانفيني. صافي كيفاش استاذ؟ واخا واش هادي بتعطينا موان لانفيني؟ هاي باش نشرح لك، بلاتي معاك دغيا واخا رتب بلاتي نشرح لي دغيا رتب البال. عندنا موان 3 اكس الا كان اكس طون فيغ بلس انفيني فين تمشي؟ لا موان لانفيني. علاش؟ حيت اكس هو بلس لانفيني فوا موان 3 عوضنا اكس بلس انفيني نومبر فوا لانفيني قلنا هو لانفيني موان فوا بلس هي موان. صافي مزيان. وعاوتاني ln de x طون فيغ h بلس لانفيني الا كان x غادي بلس لانفيني فوا موان 3 عاوتاني هاد موان 3 هادي دونك شحال بغا يعطينا موان لانفيني. وعندنا موان لانفيني بلس موان لانفيني هي جوج ديال لي موان لانفيني اللي هي موان لانفيني. دونك هنا شحال بغا يعطينا موان لانفيني وهذا عطانا 0 1 موان 0 هي 1 1 فوا موان لانفيني هي ديريكتومون. صافي هنا ما اعتبرناهش عدد. بزاف ما تيتسالاوش. قسمين واحد ما تيتسالاوش كاع. ولا بحال كي قال لمروان قسمين لا لانفيني ما تزيد ما خصناش يا انتبهوا معايا كار ضرب قلتيها لا طلقت لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ln x sur x égale 0 et la limite quand x tend vers plus l'infini ln x عفاكم plus l'infini. صافي عارفين هادي لا كيسيون الاولانيه جاوبنا عليها. لا كيسيون 2 قال لك sachant que عفاكم لا الله يرضيك هاد لا كيسيون عفاكها مهمه. sachant que la droite d'équation y est égale à moins 3x plus 1 عندنا اصلا هاد لا droite حنا عرفنا هما اعتبروا لنا في لي دو مشينا بالعكس اعتبروا لنا ان هاد لا droite قال لنا انها سي اون اسامبتوت اوبليك اس اف au voisinage de plus l'infini. فين هادشي au voisinage de plus l'infini est une asymptote oblique عفاكم à CF la courbe de F au voisinage de plus l'infini. صافي مورا قال لك déduire la limite حنا بغينا la limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x. الى درتو البال في هاد لا سيتوياسيون علاش خدمنا بهاد الطريقه؟ حيت الا بغينا نحسبوا هاد لا ليميت شويه قاصحه. هنا خرجت صافي. لنا مونطخ وهنا خرجت لنا اييه صافي. درنا على اكس هي صحيح. شحال بغاتعطينا هي موان 3. كيفاش استاذ صعيب ما فهمتش. دابا شوف الا بغينا نحسبوا هاد لا ليميت ديال f de x sur x f de x sur x خصها الوقت، خصنا نعوضوا هاد اف دو اكس، واش بغينا نديو هذاك الزيرو لهنا ولا بغينا نديو لهنايا وبزاف ديال الهضره. صافي هنا بغا يعطينا زيرو مع لانفيني. نعم درنا ما حسبوناش خطا. لا ماشي يحسبوها لك خطا، غير هو المشاكل. صافي لا غير هو قالك ديدوير من هادي غيحسبوها لك خطا. واش رديتو البال؟ هنا راه الا حسبتي لا ليميت اف دو اكس سور اكس كاع نفترضوا عرفتي تحسبها وحسبتها غادي يعطيو لك خطا. علاش؟ حيت هما قالك بغينا نخدموا بهاد لا سيبوزيسيون هادي اللي عطاوك، بغا يعرفوك واش تعرف ترجع بالمقلوب ولا لا. الوغ هاد لا ليميت قلنا شنو هو اف دو اكس سور اكس هو الكويفيسيون ديال اكس اللي هو موان 3 اي اسهل تمرين في العالم اكس بلس لانفيني اف دو اكس ما عمرو ما صراحه ما منيش انا شي حال فيها هادي ايكال 1 حيت الاخرى حتى الا بغيت تحسبها خصك تنشر وتنقص وتزيد تيك 3 وقدامي. صافي هذا ليكزارسيس كندير ماشي اللي بغاو بلس 3 اكس دونك تنجر هادشي يبقى واحد. شحال من حاجه